15 وقت هذا نحكيو مع نوتر كوتش بروفيسيونيل كريم باهي. اليوم باش نحكيو على الازمات بيان سور السوجي هذايا انسبيري من الازمه اللي مرينا بها الكوفيد وش عمل فينا الكوفيد مع كريم. باهي عيش برو عيش برو عمل فيك انت يا برو عمل فينا احنا en fait عمل في 7 مليار دو تيريان معناها لا كريز دو كوفيد اللي امباكتي عالم كامل معناها شكون كان يتصور نهار اللي 3 مليارات من البشر باش يكونوا كونفيني في ديارهم sachant que c'est vrai qu'il y a eu عباد قالوا en 2015 2014 qu'il y allait avoir des pandémies ou femme peut-être on n'est pas préparé pour mais réellement ما تحس بالجمره لما تحط عليها ساق معناها c'est ce qui s'est passé oui. donc l'impact نتاع كوفيد ولا tout type de crise en fait c'est كان ناخذ الكوفيد en particulier اول حاجه اللي ضرينا فيها الناس الكل c'est le côté social معناها كي نحكيو على ديستانسياسيون سوسيال nous sommes des êtres sociaux par nature الانسان مدنيين بالطبع دونك يتنحي لو كوتي سوسيال وشد الدار خاطر بون انا جي ريسبكتي لو كونفينمون كلنا جو بونس اللي كنا برشا عباد هو في الاستوديو كلنا le fait de rester à la maison فما un impact énorme اللي هو la première chose c'est que l'être humain حاجته بان طون ستركتوري في حياته معناها il y a une structuration de temps تنظيم نتاع وقت صاير autour de certains rituels de certaines routines اللي كان يضيعوا هذوكم c'est comme si on perdait tous nos repères les repères internes الكل يتيحوا et forcément يصيروا معناها une déstabilisation psychique émotionnelle et du coup ça va impacter الحاجات اللي تعملهم في حياتك الكل donc ça impacte le domaine professionnel ça impacte le domaine social ça impacte tout ce qui touche à nos حتى les relations intimes حتى les relations de couple ça impacte كل شيء عليه خاطر الضعضيعه ne concerne pas un domaine en particulier الضعضيعه elle concerne tout l'écosystème اللي انت عايش فيه دونك الوقت اللي كنا قبل منظمينه نتاع تقوم الصباح حتى كان خدمه ما تحبهاش كومام تمشي تخدم سي اون ستركتوراسيون دو طون الناس كل وحشه خدمتها حتى كان ما تحبش نعرف ليه انا نسمع اللي سمعته الحاجه اللي تفرح شويه اللي الناس الكل قالت توا معناتها تسمع في الناس الكل تحكي تقول لك محلاها كانت عيشتنا قبل الوغ كنت محلاها ما بتيت روتين محلاها الروتين نتاعك قبل يقولوا لك العيشه وتونس وتفكروا الكوارث اللي كنا عايشينهم معناها وين عايشين ولاو العباد ان فيت يرجعوا لك لو مومون او لو temps était structuré باش ينجموا justement يتعايشوا مع les situations difficiles. Maintenant c'est normal, c'est évident que dans les crises كيما dans les situations باهين ça nous aide à avancer في حياتنا معناها واحنا par rapport à d'autres pays ما عشنا حتى شيء comme crise. Je me rappelle مرة une interview صارت après l'incident nucléaire Fukushima au Japon. Et il y a eu le tsunami, raz-de-marée, il y avait des pans entiers de maisons entièrement rasés. Ou femme amra تحوس dans les ruines هكا ماشيه الار معناتها تقول ضايعه معناها جاوا يسولوا فيها قالوا لها كيس كو فو شيرشي قالت لهم نلوج على داري وين قالوا لها شنو باش تعمل قالت لهم كيما كل مره تصير حاجه هكا نعاودوا نبنيو معناها سي سا ان فيت ايماجين هما قداش من تسونامي وقداش من سيزم لو جابون باسكو il est connu pour ça en fait à chaque fois فما une vague destructive une vague de destruction فما derrière une vague de construction باش تجي il se peut que البنيه الجديده ما تشبهش البنيه القديمه et c'est là où je commence à donner peut-être des conseils c'est ما تحلش مع الماضي راهو il faut s'adapter parce que le passé appartient au passé اليوم عندنا une donne جديده ومازلنا ما خرجناش من الازمه احنا هوني نحكيو على العباد اللي فريمون متضررين وفريمون الازمه اثرت فيهم متضررين فما اللي ضر بروفيسيونيلمون فينانسيرمون نحكيو على العباد هذوما ايموسيونيلمون وي فاليش قلت émotionnellement زيدا خلينا ناخذوا ان كا سبيسيفيك دان بيزنس واحد عنده شركه ماشيه مليح يفوا لا كريز دو كوفيد برينسيبالمون في التوريزم مثلا شيفر دافير نتاعو يهبط يفون 90 voire à 100% ما عادش عنده حتى ريفوني والبنوك ديما تحب عندك فلوس معناتها كوارث معناها ايماجين عباد ما عادش تلقى باش تخلص الشهري ما عادش تلقى حتى باش تاكل دونك سي نورمال سي اون كريز اللي ما تنجم كان تزعزعك دونك هنا ما نجموش نحكيو على تفاؤل ولا نحكيو على سوا بوزيتيف نو انا جو دي او كونترير هذاك اش قلت لك قبيله في الاوف قلت لك انت كوتش اون ديفلوبمون بيرسونيل دونك هيا عطينا ليزاسيس تاع التفاؤل والسعاده وهيا je suis un coach professionnel je ne suis pas un coach en développement personnel et principalement avant j'étais dans le management de projet le management de projet باش تنجح فيه il faut avant tout être pessimiste شو معناها anticiper les risques ومن بعد tu fais des solutions de contournement قبل ما الريسك يجيك des situations extrêmes donc accepte la situation اول حاجه des situations extrêmes كيما هكا ما نجموش نتوقعوهم دونك ما انت الكوفيد شكون كان يتصور encore une fois donc quand ça arrive il y a des situations qui ne sont pas prévues اللي يجيو يصيروا شنو نعمل انا باش نتجاوز المرحله الصعيبه هذه في حياتي d'abord اول حاجه à éviter comme la peste c'est واحد ينعزل
خاطر نشوف برشا عباد اللي تلمون يدبروا يسكروا على رواحهم من الدار وما عادش يخرجوا من الدار et donc du coup ça va accentuer l'effet نتاع انا ضايع ولي روبير نتاعي كل ضايعين. ساعات des domaines de vie نتاعنا vont être impactés négativement. ساعات c'est le professionnel, ساعات c'est le personnel, ساعات c'est l'intime, mais ساعات c'est tous les domaines. Donc le conseil principal c'est وين تلقى عرف تنجم تشد فيه وين تلقى حاجه تنجم تكبش فيها كبش فيها. واول حاجه تنجم تكبش فيها كي كل شيء يتيح هي صحه بدنك. معناها لا لوجيك دي كان ما عندك ما تعمل كان خدمتك واقفه كان دنيتك كلها واقفه فما حاجه تنجم ما توقفش بدنك لهوتك بدنك سبورك لي زامي كو tu es capable de garder معناتها garder certaines routines positives فك الكوشمار اللي عايش وخاطر في الاخر معناتها فما حكمه في الحياه وحكينا فيها برشا مرات مي سي توجور لوكازيون دانسيستي ما يدوم حال ما يدوم حال لا في الباهي لا في الخايب. معناها باش نكونوا ان سارتان مومون او توب باش نتيحوا باش نكونوا ان سارتان مومون لوطا باش نطلعوا هذيك هي كيف لا في. معناتها كي تشوف معناتها الدنيا والعيشه كلها مبنيه على المد والجزر معناها دونك دوكو حتى البحر فيه عيشه على خاطر فما لي في دماغي باسكو يا دي فاك سا افونس سا ريكول. الدنيا ديما كيف معناها العبد اللي يقول لك انا لازمني ديما نقدم وديما نبني وكانت تكسر لي حاجه نضيع سي كو فما ان سونس كي لا با كومبري دو لا في باسكو لا في سي دو لامبيرمانونس لا في سي ني با كونستون. وفما ان فاكتور اوسي اللي لازم نتعلموا نتعايشوا معاه سي لانسيرتيتود. ما فما حتى واحد فينا نجم يتنبأ المستقبل حتى واحد فينا كل كو سوا لي بلان كون بو فير كل كو سوا l'anticipation des risques qu'on peut faire ديما فما حاجات ما نجموش نتنبأوا لهم. دونك لو fait de vouloir tout contrôler sur le futur déjà مشكله هذه مشكله عويصه. اقبل اللي un certain moment tu peux être sous le coup d'un risque اللي un certain moment بنيت حاجه نجم تتكسر ما كيما بنيتها تعاود تبنيها. et l'idée c'est que تعاود تبنيها وانت باش تولي ارتاح خاطر تعرف عندك اكسبيرينس عندك تجربه صحيت tu as la capacité de rebondir après des crises. donc فما une certaine philosophie de vie معناتها باش نجم يتعايش مع الاوضاع هذوما سي كو يفهم اللي dans la condition humaine اللي عايشين فيها راهو l'idée ce n'est pas de tout réussir. l'idée c'est مش باش تنجح encore une fois j'insiste l'idée c'est مش ديما تبدا متفائل وساقي مكسره محلاها ساقي مكسره نو ساقي مكسره وتوجع ميسالش souffre معناها expérimente cette souffrance soit déprimé c'est pas grave la dépression c'est un sentiment humain qui est mal à joie راهو. احنا on vit dans une société malheureusement polarisée كأنه لو بونور ولا فورسي معناها لازم تكون فرحان كيفاش مكشبر برا شوف كوتش دو في سامحني معناها يا اخي الكوتش دو في كشبر زاد كيف معناها لو كوتش بروفيسيونيل يكشبر لو بسي يكشبر. دونك ليدي سي d'être aussi à l'aise avec les bons sentiments اللي عايشينهم avec les bonnes émotions qu'avec ce qu'on considère être les mauvaises émotions. شكون قال اللي الكارثه هذيا اللي صارت لنا مش احسن حاجه باش تجيب لنا من بعد des opportunités personne ne peut le dire personne ne peut réellement le dire. donc الفكره سي افهم اللي راهو l'incertitude مش حاجه خايبه. L'incertitude, elle peut ouvrir des opportunités, comme elle peut créer des menaces. Mais انت تعلم تأقلم déjà كي كل شيء يتيح. j'insiste sur ce message clé كي الدنيا كل تيح ما تطيحش روحك انت زاده. معناتها غذي روحك بالكدا معناتها ارقد بالكدا معناها في دو سبور معناها خالط عباد زاده ينجموا ينعوشوك شويه مش كلي انت ديبريم وتخلط عباد مدبرمه ونهار طول نحكيو فيها انا دخلنا في حيط واحنا في كارثه وكذا سي نورمال الباهي يعدي والخايب يعدي. دونك كي عايش في كادر الكل خايب خلي نشوف نلقط من l'environnement تاعي شو هما الحاجات الباهيين. et grâce à ça vous êtes capable de rebondir de surmonter la crise. وشنو اللي ربي مكتب لنا هذاك تنشوفوه من بعد حد ما نجم يتبناه واللي نجم يتبنى وقفوا خدمكم نمشيو لاس فيغاس توا نعملوا ان شو نتاع بريديكسيون دو لافنير. ما نجموش نمشيو توا في بخاخنا نمشيو لاس فيغاس. صالح اللي يعرف يقول لك غدوه نعرف شنو باش يصير وقف خدمتك خاطر tu as un don énorme معناها تنجم تتبنى المستقبل حتى تتنبأ المستقبل حد ما ينجم حتى دونك يقول لك حتى هو مش نطول فيها ولو اصاب المداجلون كومون دي سا صدر لي معناتها en fait je peux dire demain باش تصير الحكايه هذيا وتصير عندي الحق. مي ان شانس اوسي باش نقول الحكايه تصير هذايا غدا وما تصيرش نولي لا ما عندي حق كان كي تصير. en fait c'est des statistiques tu peux avoir une prévision اللي تتحقق comme tu peux avoir une prévision ما تحققش. كي ما تحققتش ما مش حياتك وقفت معناها مش دنيتك وفات سي كو هذيك الحاجه هذيك ما كانش لازم تصير وقتها تو سامبلومون تعدى لحاجه اخرى وما تحلش مع روحك. ترى نشوفوا التجربه اللي صارت هبه
اللي يحكي فيه كريم على وقت الكونفينمون. اي على الكونفينمون نحكيو. وقتها انا قعدت الحقيقه جي ريسبكتي، كثرت لها شويه الميت، ما خرجتش من باب الدار، معناها ميم با هبطت نشوف كرهبتي مثلا، كثرت لها شويه. دونك بعد كي جيت باش نخرج لقيت روحي تري مالالاز بالحق، معناها ولات عندك فوبي من المال، معناها باش حتى باش نمشي نشوف ما او با مثلا. سي السندروم دو لا كابان هكا يسمى، اللي ما عادش نجم تخرج. من بعد هكا كي خرجت قلت فينالمون والله ما احلاها الدنيا البرا، معناها محليها السماء، محليها مسكر على روحي. حتى باش نخرج نقضي ليه ما نخرجش، حتى الكلب نتاعي ليه ما يخرجش، لا يمرض. اي بعد قلت سي بون والله في الاخر الحياه ما احلاها. دونك دخلت بعدك شويه من الاول، وبعد عرفت والله فينالمون سي سامبا، دونك رجعت نورمال. صالح انت نعرفك عملت جو في الكونفينمون خاطر مشيت دون لا ناتور، مي توا سي لو كونترير، خاطر توا vu les retombées نتاع الدومين vu mon domaine توا قاعد c'est très difficile توا vraiment يعني ما رجعش دومين برشا حاجات يعني les corps de métier etc. Même il y a pas de demande, donc là pour moi c'est très flou. ما نعرفش غدوه فما، لكن قاعد نقوموا كسر راسي باش نلقى حلول، سي تو افي نورمال يعني. ما نومبيش كو تعديت بيه شويه من الاول في الكونفينمون، مي قلت بون ابخي تو جو سوي كوم تو الموند، مانيش وحدي في الدنيا ذايا، دونك سا فا الي. Donc, يعني j'ai suivi le mouvement, mais توا يعني كي رجعنا plus ou moins توا يا دي وي ديبا، وتوا سي نتقلق شوي. لطف عليك صالح، انا نحاول باش وي كوم سا ديبون دي دومين اوسي. غزوه نهار الاول نخدم ما فماش كونفينمون لي انا بون من الاول سي فري كنت كي نخرج نحس روحي قاعده على حد. انت في الاول حسيتك تي ستريسي ان بتي بو على صعبي، حتى كي نخرج نبدا خايفه. لي زارتيكل قاعده نقول له دير في شهريه وانا خارجه ونخدم شيء ما بيع درت على الرجل هذا ça peut créer des problèmes même personnels. انت تاخذ شهريه وقاعد في الدار وانا نخرج لبرا في الريسك، والله نحس تخلق مشكله من هيك.